محتس. ركز يا شباب، البيان من وين؟ لانك باسطة محتس يا كل الشباب الداخل المملكة العربية السعودية. باسطة محتس فرع المسيم شارع حسان بن سالم يا باسطة محتس لأي زول يا داير تعيش نفسك تاكل باسطة محتس يا كل الأسر من داخل المملكة العربية السعودية. فرع المسيم شارع حسان بن سالم باسطة محتس لأي زول ملك الباسطة الصاحية. كل الأسر كل الأخوان الموجودين من داخل المملكة العربية السعودية، عزتكم من وين؟ باسطة محتس لأي زول قفل واحتفل. بمشي السعودية عشان أحبابي فيها، وعندي هناك إقامة وطيارتي عصرية. أنا أنا